السلام عليكم حبيباتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أزول فلاكون تيعزيزينيو. الساقين وي غاونديوت la recette ماشكيت la recette نزلابيه قارنس زلابيه البنان. وي كنت التفصيل، يعني كتزرم تاكل خطوات يوت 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 ما تنجح كنت ان شاء الله. اليوم حبيباتي جبت لكم la recette تاع زلابيه البنان. كاين اللي يقولها صبع القاضي. المهم كل منطقة وكيفاش تسميها، بمقادير بسيطة جدا وبخطوات يعني تنجح لكم باذن الله. واش نحتاجو لهاد الزلابيه؟ نحواج الكاس كوامان، نحواج الكاس كورن مقرمت مليح ذاكي خما قبل 3 جغرين دورن، ومن بعد كمله غس الفارينه هكا 3 جغرين من سي دورن، كمله غس الفارينه، عقل الملاح، الزيت، ثملات. انا نحواج تجغلت نتمنت نا تجغلت المرسي تسمع على حسب تجغلتي ما مقطنا مشطوحت. واش نحتاجو لهاد الزلابيه؟ نحتاجو كاس ماء، ماء normal ماشي زعما حامي عادي. نحتاجو 3 مغارف تاع السميد هكذا، شوفوا مليح، 3 مغارف تاع السميد، ونكمل الكاس بالفارينه، رشه ملح، بيضة، زيت، 2.5 مغارف ومغرفه ولا مغرفه ونص تاع العسل. شوفوا نتينا على حسب المغرفه ديال كبيرة ولا صغيرة هكذا. نروحو نبداو على بركة الله. شوفوا حبيباتي، اولا نحطوا الماء هنا، ها شفتوا كيفاش، ومن بعد نروحوا للزيت. كما قلت لكم 2.5 مغارف، ها هي وحده، بسم الله، 2.5، ننقص هكذا. مغرفة ونص هكذا. رشة تاع الملح. اللي يحب يزيد la vanille يزيد la vanille، انا بغيت نستحفظ بال goût تاع العسل هكذا. مقم عزيزين سوري غير ذاكيا الكاس ني كوامان رني غاس 6 جغرين د النفس الزيت نصانكو ستركوزا يعني زعكم في سيقا راني غاس جغلت التمن النص هذاك انا رشيت الملح تورا شاخما حتى هو هكا حتى هكا تورا سي في الكاس هاي نضغط حريكه غادي في الكاس. نقعد نحرك هكذا حتى تعجني هنا هاد تحرك هكذا كي ما تواعر كي داكي حتى هوالي. وراكم تشوفوا كيفاش لازم تخلطوا مليح، حركوا حركوا، ما تقعدوش هكذا زعما تستناوها حتى تلصق ولا تنحرق. داكي عاكمت مليح هكذا كي حاكمت مليح. هاد كنت تسعسف شي طخ بصح معليش لازم هكا كي كلا قد تخدم. هاد السحاليك بتي كان ما ينجمع داك وكنتي تسحاليك تشوف للكاس، فهمت؟ تحركوا هكذا حتى يتلمكم كاع العجين هنا فوق الكاس. شفتوا كيفاش؟ ها شوفوا هيا التمت لي كاع هنا. دوك هنا واش ندير؟ هكذا حامية، شوفوا شفتوا هذه، شفتوها كيفاش راهي، ها هكذا وهي حامية وتجيكم هكا قاصحة معليش. ومن بعد نديروا البيض هكذا ويلا يلا ضربوها، ما تخليوهاش زعما حتى تبرد على خاطر البيضة تنحرق. شوفوا شوفوا هيا بعد ما درت البيضة وكلشي راكم تشوفوا كيفاش. دوك هنا شوفوا تجيكم قاصحة بصح هي سر النجاح ديالها لازم تقصح هكذا شوية. دوك تشوفوا كيفاش ان شاء الله يا ربي تنجح لكم. يعني في الحق نديرها يعني كاع الغاشي يقولوا بنينه. بعد راجلي يموت عليها هاد الزلابيه وكي نديرها شحال يفرح، هاد النهار باينة باللي يفرح. شوفوا ندخلها كاع هنا هكذا. لازم هاد la poche à douille يعني لازم هذه لازم نحطها كاع هكا هنا. لازم توجدوها كصينيه تغطيوها بلاستيك هكذا. من بعد هنا ديروها هكذا، ها هكذا. شوفوا هنا نتوما تحكموا في زعما شحال، اذا تحبوهم كبار ولا صغار يا خير هكذا. وجبدي يدك هكذا، ها شفتوا كيفاش؟ ها هكذا. كاين اللي يحب يدير هذا الدويلي غليظة بزاف، هذه انا بغيت نديرها هكذا زعما باش ما يجيوليش العجين من الداخل، ما الواحد يدير حاجة هكذا باش تجي تقرمش. الزلابيه نحبوها كاع مقرمشه هكذا. دوك شوفوا نكملهم كاع كيما راكم تشوفوا هكذا، ندخلهم في فريجيدير نص ساعة، من بعد نحيوهم باش نقليوهم. دوك انا هكذا نكمل ونحطهم في فريجيدير. ثورة غادي عزيزين اش نتكمل غاكم كي قلت مقول متكا، ومن بعد اش خمر الا قات نتكا فريجيدير زين نص ساعة باش عادة نتقلو ان شاء الله. مي دوض غالقليه ندو غالا. بعد ما فاتت نص ساعة حبيباتي، ها هو دوك نبدا نقليهم. شوفوا كيفاش، شوفوا الكازه لازم تنقسيلو مليح هكذا باش هكذا طيب لكم حتى من الداخل. شوفوا هيا وقمتاتي عزيزين لقد قسمت مليح مليح الكاز باش كنت تدق الغرضيس باش كنت تدق مليح على داخل تسقرموش سفلى ان شاء الله. ثورة غادي كمل غا كنت كسكوي غا كتمقول متكا، ومن بعد تخمر ثمنت غتسميت شوية غتخمر ثمنت ومن بعد تزيد نساس ان شاء الله. دوك حبيباتي نكمل كاع نقليهم. شوفوا الكاز راه منقص، نخليهم يطيبوا على خاطرهم ومن بعد نخليهم يبردوا شوية. كي يطيبوا يبردوا شوية ندير لهم العسل. ها هي العسل شوفوا، ومن بعد كي ندير لهم هذا العسل نوريها لكم في طبق التقديم باذن الله. هي الزلابيه تاعنا حبيباتي، الزلابيه تاع البنان درتهم حبات الصغار، تقدروا تكبروا الحبات تاعكم ولا تصغروها، هذا الشيء كما قلت لكم اختياري. شوفوا هاتي عزيزي الزلابيه الناغم كي تفاق تسقرموش يعني ما شاء الله. استنى نحل لكم، شوفوا كيفاش تقرمش يعني الله يبارك. مقلمتاتي عزيزين تيني بغانا تيتسيي غاتيتسيي وتندمارة ذا شو كان باش كنت تنجح كي كنت دنيا. قرمت تك فريجيدير، مي تصنع تك قرمت تك فريجيدير ذا غنيا. مرات السكوايم تسنقسم تاسي الكاز ومن بعد مشيت قسمت كان ما الا ثمنت كنت ورعاد دقيا تجمع تما ثرغه الا قصدي غتسمي هكا. ما الا ثمنت كنت تصمات خمت الزلابيه ياكي كي كنا داخل تحمى والله يعني غتكون تنجح 100% ان شاء الله. ان شاء الله ديك الطنيره كنت تخمر الزلابيه تنقال تتوالد يتماسكي خمرتي ديك التمشطوح يسيح من الحوايج اللي مشطاح قسمت الدغ البغي. حبيباتي هي الزلابيه ديالنا كما قلت لكم صاي وجدناها وراهي تقرمش. باش هكذا تنجح لكم الوصفة 100% لازم كي تشكلوها ديروها في فريجيدير نص ساعة، ومن بعد كي تروحوا تخليوها لازم تخليو الغاز ديالكم منقص زعما ماشي مجهد، تخليو حتى كي يكون الغاز يحمى قبل ما تدخلوها يحمى على الغاز منقص. نظن راكم فاهمين واش راني نقصد. والثاني اذا درتو كي تروحوا ديروها في العسل، اذا العسل ديالكم زعما جامدة هذا يكون حامي، واذا العسل ديالكم حامية هذا يكون بارد، يعني هذه باش هكا تنجح لكم الوصفة ديالكم. واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوناش ب j'aime وديروا abonner باش هكا يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هاتي عزيزي ما تعجبك كنت خمم تاع j'aime وثاني تاع abonner وكنا كنت دياوض وجديدنا ان شاء الله يا ربي. ثورة غاتي عزيزي تشا كنت ديني تجا كنت هنا غاتي كنت باي باي.